رجاء الاشتراك والضغط على زر الجرس. प्लीज़ सब्सक्राइब एंड प्रेस द बेल बटन। मेहरबानी करके मेंबर बनिए और घंटी का बटन दबा दीजिए। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين. صدق الله العظيم. أشهد أن لا إله إلا أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول
الصلاة خير من النوم. الصلاة